C'est-à-dire انت شوفي، كاع الناس تعرفك forte، قوية وشخصية قوية وتهضري في الوجه، mais داخل فيزياء كاين مرا حنينه بزاف بزاف بزاف. اللي ما يعرفش باللي كاين مرا حنينه بزاف يشوف هاد الصور. مليكة لبسي لها هذا التاج. وكاينه حاجة واحدة اخرى، كاينه حاجة احلى احلى، كرموها احسن تكريم، اللي هما ناس بسطاء جدا، جاو بالبوس من الغواط حتى لهنا وعاودوا ولاو. شوفوا واش داروا لها، un trophée. C'est-à-dire الحاجة اللي بكاتك هنا بالك من ناس بسطاء هكا، يعني هديه رمزية. كاين ناس بزاف، يعني كاين بزاف اللي يجوا ال plateau، surtout plateau تاعنا et tout، يجوا من بعيد. كيما الخطرة اللي فاتت جات وحده من درع الميزان et tout، جابت plein de cadeaux et tout. يديبلاسيو، ما نكذبش عليك، يديبلاسيو par exemple كي يحبوا الفنان ديالهم يديبلاسيو de partout، كيما هادو اللي جات من الغواط وجات. كاين بزاف، كاين اللي جوني من سطيف، من وهران. Vraiment انا نقول merci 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 beaucoup، ما عرفتش واش نقول.